جبت التمر. بعد ما جبت التمر تاعي، جبت un torchon يكون نقي، درت له هكذا شمختو بشوية تاع المزهر، نمسح هذوك الحبيبات تاع التمر، on sait jamais يكون فيهم الغبار. التمر تاعنا بعد ما نحيت لهم هذوك ال noix ولا العظم، هنا عندي كنافه محمصه، عندي chocolat pistache، chocolat noir بالحليب، شوكولا بيضاء، عندي pistache مرحي للتزيين وباش الملعقه هذا هي pistachio. هنا عندي اللوز وعندي شوكولا، وهنا عندي مخلط ما بين البندق و noix de cajou، وعندي شوكولا بيضاء. هيا نجيب حبة تاع التمر ونحشيها هكذا بهذاك اللوز اللي هنايا كنت جمعته بالشوكولا البيضاء. وهنايا نجيب الحشو تاع ال pistache هذا، هنايا نجيب الحشو تاع الشوكولا السوداء اللي فيه يعني بعد ما ذوبت الشوكولا البيضاء نجيب الحبة هذيك تاع التمر ونغلفها هكذا، خليها تقطر ونحطها فوق papier cuisson. هنايا قبل ما ينشفوا هانيا جبت هاد التزيين هذا تاع السبحة، نديرها هكذا الفوق. هذه بمناسبة يعني عودة الحجاج.